السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي التلاميذ ديال السيزياماني. اليوم إن شاء الله جبت لكم واحد القضية جديدة بالنسبة للناس اللي اختاروا أونتيغون. كيف ما كتشوفوا على الصورة جبت لكم إكزامان بلا باساج. علاش؟ باش تجربوا لي كونيسونس واش نتوما فاهمين هاد القصة ولا لا. إذا غتشوفوا في الأول لي كيسيون، عاد حبسوا الفيديو، خدموا لي كيستيون، عاد سيروا لا كوريكسيون. وبطبيعة الحال اللي بغى هاد المحتوى هذا اللي بغاه يتيليشارجي ولا شي حاجة راه غيلقى في المدونة ديالنا، راه غتلقاو الرابط ديالها في لا ديسكريبسيون. إذا بروميير كيسيون سي كومبليت لو طابلو سويفون. عطيتكم انا لو طور لو جونغ ايبوك دو ليكريتور ايبوك دو ليستوار. هذا اكزامان جديد انا اللي مصايب. دوني ان ريزومي دو سين سويفونت. تعطيني لا ريزومي ديال فاس ا فاس اونتر كريو اي اونتيغون. تعطيني ديال ريزومي ديال لا سين اللي كانت ما بين اسماني اونتيغون. ريبوندي بار فري او فو. هنايا غادي عندك 3 فراز. اسمان ا ريوسي دو كونفاك اونتيغون. واش اسمان قنعات أونتيغون أنها تراجع على داك الفعل ديالها اللي هو داك القضية ديال enterrer le corps de Polynice. Antigone a abandonné son projet à cause de sa peur de mourir. واش هي تخلات على داك البروجي ديالها بسبب الخوف من الموت. Le cœur a joué un rôle de conscience du Créo. واش كيلعب الضمير ديال كريو في هاد المسرحية هادي. Dans sa discussion avec sa sœur, Ismène a essayé de faire deux choses, lesquelles. في النقاش ما بين اللي وقع ما بين إسمان وأونتيغون، إسمان كانت حاولت دير جوج حوايج. شنو هما؟ Dans la face à face entre Créo et Antigone, que cherche Créo؟ علاش كان تيقلب؟ C'était 3 intentions، يعني عطيني 3 ديال النوايا شنو كان ناوي كريو من داك face à face. Relever dans ces phrases des anachronismes. إذا اناكرونيزم هي شي حاجة اللي ما كانتش في العصر ديال أونتيكيتي غريك، ولكن جا جون أونوي اللي هو الكاتب ودخلها. سي devenu une carte postale. Il faut te lever plus tôt. يعني à 4 heures je me lève pour voir si n'était pas découverte. نمشيو la question suivante. Identifier les figures de style dans ces phrases suivantes. تعطيني les figures de style في les 4 phrases. Tu as toute la vie devant toi. Tu as ce trésor, toi encore. إذا قدامك الحياة، قدامك هاد الكنز. Antigone ne peut plus vivre. ما بقاتش غادي تقدر تعيش. Antigone nous a déjà quitté tous. يعني déjà quitté تخلاتنا. يعني هنا يقدر يكون لو سونس ديالها أنها ماتت. هي قالها بطريقة أخرى. في لا كوريكسيون نشرحها لكم. Tu penses que toute la vie hurlante contre toi. واش كتظن بأن كاع المدينة ضدك، هما تيغوتو ضدك. Et votre agitation, votre bavardage, votre vide sans elle. Relevez dans cet énoncé une modalité et dites si elle est dévalorisante ou valorisante. هنا كنقصد بموداليتي كنقصد بها لادجيكتيف. كتقرا لا فراس وكتخرج واحد لادجيكتيف اللي كاين في ديك لا فراس وكتحدد واش هي دي فالوريزونت يعني نيجاتيف ولا فالوريزونت واش هي بوزيتيف. ان بوتي فيطار يعني سي كيلكان كي ايم لي في يعني كيبغي يحتفل بزاف. امبيسيل غبي. ان بوتي كارناسي دور اي سانز. ترانسفورمي سي فراز سويفونت او ديسكور انديريكت. نحول لي هاد عفوا غير لا فراز وحده كاينه. Antigone a dit à Créon, je savais que vous me diriez du mal. إذا كانوا تقريبا كتر من فراز، ولكن أنا خليت غير une phrase. داكشي علاش كتبت transformer ces phrases suivantes. عفوا. Après avoir lu l'œuvre d'Antigone, quel est le personnage dont tu as préféré؟ يعني عطيني داك لو ملي قريتي هاد القصة المسرحية عطيني لو بيرسوناج اللي نتا كتفضل. إذا حبس الفيديو واحد شوية وعطيني وخدمو عاد مزيان لا كوريكسيون. إذا لا كوريكسيون لو طور هو جون ويتر. لو جون tragédie moderne 20e siècle, époque de l'écriture. À ce qui concerne l'époque de l'histoire, c'est Antiquité grecque.
Donner un résumé de scène suivante. بالنسبة ل face à face, le roi Créon a fait toutes ses possibilités. إذا هو حاول يدير كاع la possibilité pour convaincre Antigone باش يقنع Antigone à renoncer à son projet. تما راكسو باش ترجع على البروجي ديالها اللي هي enterrer le corps de Polynice. Dans l'intention de lui sauver et étouffer l'affaire. إذا كان dans l'intention أنه يسوفي Antigone et étouffer l'affaire. La scène entre Ismène et Antigone, Ismène a essayé de persuader sa sœur Antigone en lui donnant plusieurs arguments. Ismène حاولت أنها تقنع أختها باش تراجع على ذاك القرار وعطاتها plusieurs arguments et lui faire peur mais en vain. ولكن حاولت تخوفها ولكن بدون جدوى. Répondez par vrai ou faux, Ismène a réussi de convaincre Antigone, faux là. Antigone a abandonné son projet à cause de sa peur de mourir, là. Le cœur a joué un rôle de conscience du Créon, vrai. يعني لعب الطامير ديالو هاد لو كور بيرسوناج لعب الطور ديال الطامير ديال كريون. Dans sa discussion avec sa sœur غادي تلقاو تما 11 12 13 14 هذاك الشيء ديال داك الشيء ديال الوورد وداك الشيء يعني راه هي 1 2 3 4. Dans sa discussion sa sœur Ismène a essayé de faire deux choses lesquelles اولا هذا على تحت لكم السؤال يقدر يكون خارج الباساج غدير dissuader Antigone pour renoncer à son projet. وثاني حاجة استعملتها إسمان هي لوي مونطري كيل سون فابل دوفون لا فورس دو كريو أنها حاولت إسمان تبين لأنتيغون أنهم بجوج راهم ضعاف ضد قوة ديال كريو لأن كريو مع الشعب مع كل شيء إلا خرجوا بغاو يهربوا واحد من داك الشعب إلا شافهم يقدر يشدهم لأنهم كيفكروا في حالو. هادشي راه كاين في القصة. Dans la face à face entre Créon كل cherche Créon ركزوا على ثلاثة مزيان علاش كان تيقلب هو شنو كان ناوي يدير من أجل أنتيغون. إذا قلنا il est prêt à sacrifier ses gardes pour sauver sa nièce. كان مستعد أنه يضحي بلي gardes من أجل أنتيغون باش قال لها طلعي لا شامبر أنا غادي نتكلف بهاد لي gardes. Il veut s'assurer qu'Antigone ait conscience de son acte. كان بغا يعرف واش هاد أنتيغون واعية لاكت اللي بغات دير. Il veut savoir la raison de son obstination. obstination هي راسوحية القاص راسها قاصح بغا يعرف علاش هي ديتيرميني راسها قاصح. relever dans ses phrases des anachronismes. إذا كاينة اون كارت بوستال ما كانتش في داك العهد وكاينة à 4 heures الساعة لا مونطخ ما كانتش في داك الوقت. Identifie les figures de style dans ces phrases suivantes. Tu as toute la vie devant toi, tu as ce trésor. Et dans ce trésor, كتعود على la vie est un trésor. إذا هذه ميتافور قلنا A إذا شي حاجة وتكون A يخالف B داكشي ديال الرياضيات فهي ميتافور. تنقول مثلا قرعة راها مثلا بوطو ديال الضوء ولا شي ما يمكنش. Antigone ne peut plus vivre. Antigone nous a déjà quitté. tous هنا كيقصد بأن nous a déjà quitté بأنها ماتت. هذا كيتسمى اتونياسيون تخفيف. بلاص ما نقول مثلا راه با مات كنقول راه با راه مشى للسما كنقولها بطريقه خفيفه كيتسمى اوفيميزم. Tu penses que toute la vie hurlante contre toi c'est métonymie لأن ماشي la vie qui hurlante. Les gens de Thèbes ou les gens de la vie يعني ديال المدينة هما اللي كيعاودوا هذا métonymie. Votre agitation, votre bavardage, votre vie, c'est gradation. باينة هذيك. Relever dans cet énoncé une modalité et si elle est dévalorisante ou la valorisante. إذا أنا خرجت ان بي سي الغبي فهي dévalorisante لأن قلنا modalité كنقصدو بها adjectif كتعطي واش هو إيجابي ولا سلبي dévalorisante ولا valorisante. Transforme ces phrases suivantes au discours. قلت لكم هنا راك كاتب بزاف ديال لي فراس فخليت غا وحده. Normalement transforme cette phrase suivante. ما علينا. Antigone a dit à Créon je savais que veut me dire de mal. إذا je savais هنا في l'imparfait. حنا عارفين بأن l'imparfait كيبقى هو l'imparfait. Que veut me dire c'est le conditionnel présent. إذا le conditionnel présent كيبقى هو le conditionnel présent. إذا هادشي اللي درنا. Antigone a dit à Créon كيل إذا عندي ديك جو تحولت إل لأن أنتيغون كي بارل. صافي خليناها في لامبارفي غير رديناها في تخوازيام بيرسون دو سينغوليي كي لوي هاديك فو كتقصد بها كريون
اذا عندكم تمشيو مع ديك فو تردوها نو ولا شي حاجه، هذيك فو على من كتعود على كريو. اذا لوي خلينا كونديسيونيل بريزون هو ديري، خلينا لو كونديسيونيل بريزون هو هذيك راه فو ديريك راه هي il dirait، خلينا هو du mal. Après avoir lu l'œuvre d'Antigone, quel est le personnage dont tu es préféré? Alors personnellement, je trouve que personnellement, je trouve que هتهضر Antigone est le personnage dont je préfère. مثلا هي اللي كنفضل، هذه تقدر تحفظها ربما يعطيوك هذا السؤال. car elle est très courageuse، انها شجاعة، et déterminante، مصرة على داكشي اللي باغا. il ne résignera pas jusqu'à la fin، يعني ما غاديش تستسلم حتى الاخر. اذا كنتمنى يكون هاد الطريقه جديده ديال لي زيكزامان ان اكزامان سون باساج عجبتكم. ما تنساوش تبارطاجيو هاد الفيديو، ما تنساوش تزيدوا تدعموا القناه بالاشتراك. وكنتمنى لكم التوفيق، ونلتقي في فيديوهات اخرى، والسلام عليكم.